أصدقائي الأعزاء، أهلا ومرحبا بكم مجددا في قناة تامر فور إنجليش لتعليم اللغة الإنجليزية. بعد ما تحدثنا في الدرس السابق عن مقدمة للأفعال في اللغة الإنجليزية، اليوم راح نتخصص أكثر ونحكي عن نوع اللي هو intransitive verbs، الأفعال اللازمة. intransitive verbs، الأفعال اللازمة. راح نتطرق لتعريف هذه الأفعال وناخذ أمثلة عليها. قبل ما نبلش، يا ريت أصدقائي الأعزاء الجدد في القناة تشتركوا فيها وتفعلوا زر الجرس لحتى توصلكم إشعارات بكافة الفيديوهات القادمة. خلينا نبدأ. ناخذ أول إشي التعريف. Intransitive verbs are action verbs that always express doable activities. المقصود هنا إنه الأفعال اللازمة هي أفعال حركية دائما ما تعبر عن نشاطات قابلة للتنفيذ أو أنشطة قابلة للتنفيذ. They are different from transitive verbs because there is no direct object following an intransitive verb. المقصود هنا إنه intransitive verbs اللي هي الأفعال اللازمة تختلف عن الأفعال المتعدية في إنه الأفعال اللازمة لا يمكن إنه يتبعها اللي هو مفعول به. إذن ما في عنا direct object في مع الأفعال اللي هي اللازمة. أوكي. ملاحظات حول intransitive verbs. الملاحظة الأولى: a sentence with an intransitive verb only has a subject and a verb. إذن الجملة يلي فيها إنه فعل لازم فقط تحتوي على subject اللي هو الفاعل و verb اللي هو الفعل. إذن لا تحتوي أبدا مطلقا على object. The subject is the person or thing that is doing the action. طبعا الفاعل في الجملة بيكون عبارة عن شخص معين، إنسان أو أي شيء آخر من الكائنات، ممكن يكون نباتات، حيوانات أو جمادات التي تقوم بالفعل. أوكي؟ نأخذ أمثلة على ذلك. John is smiling. John is smiling. هلا إذا بتلاحظوا عنا الفاعل وعنا الفعل، لكن لا يوجد في الجملة مفعول به، فبنستنتج إنه smile is an intransitive verb. أوكي؟ هو فعل لازم. مثال آخر: the horse is galloping. The horse is galloping. المقصود من هاي الجملة إنه الحصان يعدو. الحصان يعدو. الحصان هو الفاعل، وهون galloping يعدو هو الفعل، لكن ما عندنا مفعول به، فإذا هذا الفعل هو عبارة عن فعل لازم. ننتقل الآن إلى ملاحظة جدا مهمة، وهي how to find a direct object. How to find a direct object. كيف يمكن اللي هو إيجاد الدايركت object أو المفعول به المباشر في الجملة. في عنا طريقتين لإيجاد المفعول به المباشر في الجملة. الطريقة الأولى: say the subject and verb followed by the question what or whom. هذا السؤال what whom إذا منطبق هاي الأسئلة على الجملة تلقائيا راح يكون عندنا قدرة على تحديد المفعول به إذا كان موجود أو لم يكن موجود في الجملة. طبعا if there is an answer direct object to the question, the verb is transitive. هلا أنت بعد ما تسأل سؤال what أو whom، إذا كان عندك إجابة هذا بيوضح لك إنه الفعل هو transitive متعدي. If there is no answer, there is no direct object, and then the verb is intransitive. إذا ما كان عندك إجابة لسؤالك اللي هو what or whom، معناته ما في direct object، وبالتالي الفعل هو فعل لازم. راح ناخذ أمثلة توضيحية على ذلك.
David is eating a sandwich. David is eating a sandwich. هلأ هون في عنا فاعل وفي عنا فعل. خلينا نطبق السؤال اللي هو what أو whom. David is eating what? ديفيد يأكل ماذا؟ الجواب لهذا السؤال هي sandwich. David is eating a sandwich. بيتبين لنا إنه الساندويتش هي direct object، الفعل المفعول به المباشر، وهذا بيعني أيضا إنه eating هي فعل متعدي وليست فعل لازم. ننتقل إلى مثال آخر. Mark is traveling. Mark is traveling. خلينا نطبق أدوات السؤال تاعتنا. Mark is traveling what؟ أو Mark is traveling whom؟ There is no answer. ما في عنا إجابة لهذا السؤال. بالتالي ما في عنا direct object، وهذا بيوضح إنه الفعل traveling هو فعل لازم. أوكي أصدقائي؟ إذا دائما وأبدا إذا احترت في جملة معينة قم بأخذ السؤال what أو السؤال whom واطرحهم على الجملة. إذا كان عندك إجابة هذا بيتوضح إنه الفعل متعدي، لكن إذا لم يكن لديك إجابة هذا بيعني إنه الفعل لازم. ننتقل إلى الطريقة اللي هي prepositional phrases or adverbial phrases are often after an intransitive verb. إذا عبارات الجر أو اللي هي عبارات الأحوال في الجملة تكون عادة بعد الفعل اللي هو اللازم. راح نوضح المقصود بذلك. Sarah is walking to the office. Sarah is walking to the office. إذا بتلاحظوا أصدقائي هون Sarah هي الفاعل، walking هو الفعل، لكن هون في عنا اللي هو prepositional phrase حرف الجر to and the office. هاي أصدقائي مش مفعول به، هاي عبارة عن عبارة جر. إذن walking is intransitive. الفعل walking هو فعل لازم. للتأكد أكثر خلينا نطبق what or whom على هذه الجملة. Sarah's walking what؟ سارة تمشي ماذا؟ لا يوجد إجابة لهذا السؤال. طيب خلينا نجرب whom. Sarah is walking whom؟ سارة تمشي من؟ برضو لا يوجد إجابة لهذا السؤال. فبيتضح إنه هون to the office هي عبارة الجار اللي تتبع إلى الجملة، فبيضل عندنا الفعل walking فعل لازم. مثال آخر. The door opened slowly. The door opened slowly. فتح الباب ببطء. طيب أيضا opened intransitive verb هو فعل لازم. slowly هي adverbial phrase. slowly عبارة عن adverbial phrase. وللتأكد أكثر من طبق الأسئلة. The door opened what؟ ما في إلها إجابة. The door opened whom؟ أيضا ما في إلها إجابة. فبيتضح إنه opened هو عبارة عن فعل لازم. أصدقائي نقطة جدا مهمة بحب أذكرها. intransitive verbs باللغة الإنجليزية عديدة، لكن أنا قررت أذكر لكم بعض common examples of intransitive verbs. الأفعال اللازمة الأكثر شيوعا أفعال مثل arrive, die, sleep, laugh, fall, go, stay, smile. arrive فعل الوصول، die فعل الموت، sleep فعل النوم، laugh فعل الضحك، fall فعل السقوط،
go فعل الذهاب، stay فعل البقاء، smile فعل الضحك. وبهيك أصدقائي بنكون انتهينا من الدرس الثاني من دروس الأفعال في اللغة الإنجليزية اللي حكينا فيه عن intransitive verbs الأفعال اللازمة. انتظروني في الدرس المقبل يلي راح نتحدث فيه عن transitive verbs. إلى اللقاء أصدقائي في الجزء القادم.